إن الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه نحمده على جزيل نعمائه ونشكره على جميل آلائه. هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها الإخوة المؤمنون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، لأن الله عز وجل يقول: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. وأوصيكم ونفسي بالعمل بما تعلمنا وإبلاغه إلى الناس كافة، ذلك لأن الله سبحانه وتعالى يقول: وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. أيها الإخوة المؤمنون، ديننا الإسلامي دين العلم والعمل، دين الفهم والمعرفة، دين التفقه والإنذار، دين التدبر والإبلاغ. كان فجر هذا الدين بالعلم، وتقوم الساعة بقبض العلم، وبالعلم تفوق سيدنا آدم عليه الصلاة والسلام على الملائكة، وبالعلم تميز الأنبياء والمرسلون عن غيرهم، وبالعلم بدأ نزول القرآن الكريم، فازدهر العلم وزال الجهل وعمت الفضيلة وانمحت الرذيلة، وأصبح المسلمون في مشارق الأرض ومغاربها يشار إليهم بالبنان ويحاكى أسلوبهم، وكانت لهم حضارة وثقافة. قال الله سبحانه وتعالى: قل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. أيها الإخوة المؤمنون، العلم هو المعرفة الحقيقية، العلم هو الإدراك الحقيقي، وما سوى ذلك فهو ظن وتخمين وفن وصناعة. ويأتي في إطار العلم معرفة الله ومعرفة الرسول ومعرفة الملائكة ومعرفة الآخرة، معرفة القضاء والقدر، ومعرفة الحلال والحرام، ومعرفة العقائد والعبادات والمعاملات والأخلاق. هذه الأمور هي فرض عين على كل مسلم ومسلمة. أما الصناعات والحرف والمهن فإنها فرض كفاية، ذلك إذا تعلم بعض الناس هذه المهن وهذه الصناعات سقط عن الآخرين. وقد جاء في سنن أبي داود عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: العلم ثلاثة: آية محكمة أو سنة قائمة أو فريضة عادلة. أي أصول العلم ثلاثة: علم القرآن وعلم الحديث وعلم الفقه، وما سوى ذلك فهو زائد وفهو
للذي لا يعمل بعلمه، وذلك تشبيه الله سبحانه وتعالى بالكلب، وذلك في سورة الأعراف: فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا فاقصص القصص لعلهم يتفكرون. وقد ضرب الله عز وجل مثلا كذلك الذي لا يعمل بعلمه بالحمار، وذلك في سورة الجمعة قال الله سبحانه وتعالى: مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا. وقد وصف الله عز وجل الرجال الذين يسمعون كلام الله ثم يعرضون ثم يتولون عنه، وصفهم بشر الدواب: إن شر الدواب عند الله الصم البكم الذين لا يعقلون. وقد رأى النبي صلى الله عليه وآله وسلم ليلة الإسراء والمعراج رجالا وأقواما تقرص شفاههم بمقارض من نار، فسأله: من هؤلاء يا جبريل؟ فقال جبريل عليه الصلاة والسلام: هؤلاء يقرؤون كتاب الله ثم لا يعملون به. وقد ذكر الله عز وجل صفات جميلة ومحامد طيبة للعلماء ولطلبة العلم وللمعنيين بالتعليم والتربية في سورة مريم، فقال: يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا وحنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا. هذه صفات طلبة العلم، هذه صفات العلماء والمعنيين بالتعليم. أيها الإخوة المؤمنون، إن علم القرآن وعلم الحديث وعلم الفقه علم لا يساويه أي صناعة، ولا يساويه ولا يعادله أي حرفة. فلا تنظروا إلى هذه الصناعات والحرف نظرة إعجاب وإجلال وتكريم، لا تنظروا إلى هذه الحرف نظرة تشوق وتلهف. والله لو وضعت جميع العلوم والحرف في كفة واحدة، حتى السماوات والأرض، حتى القناطير المقدرة من الذهب والفضة، لو وضعت في كفة واحدة ووضعت كلمة لا إله إلا الله أو آية من القرآن الكريم وسورة من القرآن الكريم في كفة ثانية لرجحت كفة الآية القرآنية. ذلك لأن هذا العلم هو علم الإلهي، وعلم الإلهي لا يعادله شيء من الدنيا. فلا حاجة إلى اليأس والقنوط، ولا حاجة إلى مركب النقص، ولا حاجة إلى الشعور بالنقص. فاستبشروا بما قال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. أيها الإخوة المؤمنون، إن غاية العلم هو العمل، إن غاية العلم هو الإبلاغ، إن غاية العلم هو توجيه الناس، إن غاية العلم هو الإرشاد. وقد كان الأنبياء الماضون بعثوا مبشرين ودعاة ومنذرين، وكان صلى الله عليه وسلم قد بعث داعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، وكان صلى الله عليه وسلم كاد يهلك نفسه في أمر الهداية والإصلاح. فنحن أتباع هذا النبي الأكرم، نحن الذين ننتمي إلى هذا النبي الأعظم، نحن نتشبث بذيله، فما أحوجنا اليوم إلى أن نسير سيره، إلى أن نقتدي بأسوته، إلى أن تكون حياتنا دعوة وعملنا دعوة وسيرنا دعوة ووقوفنا دعوة وخروجنا دعوة، وحتى كل عمل من أعمالنا ونشاطاتنا دعوة. وقد بشر النبي صلى الله عليه وآله وسلم علي بن أبي طالب رضي الله عنه حينما بعثه إلى فتح خيبر وقد أعطاه الراية، فقال له ما قال: يا علي، والله لأن يهدي الله بك رجلا واحدا خير لك من حمر النعم. وقد قال الله سبحانه وتعالى: وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. أقول هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له
ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فيا أيها الإخوة المؤمنون، إن الله سبحانه وتعالى أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته المسبحة القدس، وثلث بكم أيها المؤمنون حيث قال مخبرا وآمرا: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه، ولا سيما على سيدنا أبي بكر الصديق صاحب رسول الله في الغار، وعلى سيدنا عمر الفاروق قامع أساس الكفار، وعلى سيدنا عثمان ذي النورين صاحب الحياء والوقار، وعلى سيدنا علي المرتضى أسد الله الجبار، وعلى سيدي شباب أهل الجنة الحسن والحسين رضي الله تعالى عنهما، وعلى أمهما سيدة النساء فاطمة الزهراء رضي الله تعالى عنها، وعلى عمي النبي المكرمين بين الناس أبي عمارة حمزة وأبي الفضل العباس، وعلى سائر الصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أولئك حزب الله، ألا إن حزب الله هم المفلحون. اللهم اغفر لي ولمن أحسن إلي ولوالدي ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم ألف بين قلوبهم وأصلحهم وأصلح ذات بينهم وانصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أذل الشرك والمشركين، اللهم أهلك أعداءك وأعداء الدين، اللهم شتت شملهم، اللهم مزق جمعهم، اللهم فل حدهم، اللهم نكس أعلامهم، اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وآله وسلم واجعلنا منهم، واخذل من خذا دين محمد صلى الله عليه وآله وسلم ولا تجعلنا منهم. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء